أهلا وسهلا. ويسكي تلج خفيف. تكرمي. في أي شيء غلط؟ تفضلي. الويسكي طلب غريب شوي بيوم الأربعاء. يوم صعب. شو بتشتغلي يا حلوة؟ بإنقاذ العالم. انتو يلي بتفكروا انه معكم وقت كتير لتنقذوا العالم، بدك تجربي تنقذيني انا مبدئيا. اسمحي لي اعرفك، اسمي باولو. عنا. اوه، 2 ويسكي سك. تفضل. شكرا حبيبي. الحياة مملة وقت تشتغل بهالمجال. أرقام أرقام أرقام، مليت كتير. بعرف واحد عالم رياضيات، الله يعينه على حياته. مو كل علماء الرياضيات نفس الشيء، لأنه الأرقام بتختلف عن بعضها. في أرقام بتطلع بوشك وفجأة بتتحول لمصاري وثروات. هذا حديث مختلف عن موضوعنا. أوه، شو رأيك بكاس جديد مشان إنقاذ العالم؟ ايه أكيد. فوراً. اثنين ويسكي دبل مع تلج. تفضل. معقول؟ لا شو عم حكيك ما بتتاكل. هي شبك يا زلمه، شلون بتمشوا انتوا؟ بس بدي افهم. كب البيره روق تبعي شوي، جاي روق. عم يعتذر ويقول لي روق، ما بتشوف انت؟ ها؟ ممكن تجيب له لشاب بيرة بدال يلي انكبت؟ شو انا ولد صغير قدامك؟ شو مفكرني انت؟ ها؟ اهدى شوي. واذا ما هديت شو رح تعمل اذا ما هديت؟ في شي مشكلة؟ ما في شيء. لورا. يا شباب، شو عم يصير يا شباب؟ شبنا بلا ما نكبر الموضوع، لأنه كل شي بينحل بالتفاهم. المهم تروق. نروق. بجوز نحن ما بدنا نروق ونتفاهم. لحظة. شو بتعمل اذا ما رقنا؟ شايف هديك الطاوله؟ هديك هي طاولتي شباب. معك أنا. شو رايك؟ نصيحة شكلهم معك كثير على بيحبوا الرواق والتفاهم. نصيحة. أنا آسف، ما عم بفهم عليك ومخك. سميك كمان. ها؟ شو في بجيبك؟ فرجيني لشوف. يلا. أوكي، مثل ما بدك. مصر تخانق يعني؟ في خناقة هون. ليش عم تعيطي؟ هرب. شو يا حلوة؟ انت اللي رح تعوضيني عن حق البيرة وعن الأذى النفسي. انكبت عليك ما ايه هي؟ انكبت علي. يعني أنت خبطت فيه. كيف؟ أنت خبطت فيه بالأول. شو بتفرق يعني؟ بتفرق كتير برأيي. العمى طفشتن والله، طلعت من خرجهم. حدا حابب يتدخل؟ تضربوا انتو هالسهرة. الزبون وصل. استقبلوه. الزبون كمل طريقه.
كل شي هادي، الزبون صار هون، كل شي صار حسب الخطة. الزبون بالباحة الخلفية. الوزير الروسي رح يلتقي الأمين العام الأمريكي بريكا. الروس بيعتبروا الاتفاق ممكن. فتشوا السيارة. احترامي سعادة الوزير، لازم نفتش السيارة. أنت أكيد ما رح تجن وتقوصني، صح؟ أول شي لازم تتصل بالزبون اللي عطاك الأمر وتاخد الموافقة، وبعدين تضغط على الزناد، تمام؟ أنا لو محلك ما كنت ضيعت وقت، كنت فوراً دقيت له. ممكن تسمح لي اني رد على الاتصال؟ انا بفضل انك ما تقتل يلي قدامك. ليش؟ لانه هو الزبون المطلوب.
يعطيك العافية. شو رأيك نقعد ونحكي ونتفق على الرايق؟ الموضوع كتير بسيط. أنا عطيت الأوامر، بس قبل هيك أنا عينت السكيورتي، وللأسف فشلوا. بس أنت نجحت ونهيت اللعبة بشكل بسيط. جيم أوفر. أنا من البداية حسيت إني ما بقدر أوثق فيهم. قل شو السبب؟ بصراحة حبيت أتأكد إذا كنت فعلا تستاهل وبحق لك تاخد المصاري. هذا أنت صح؟ قبل 7 سنين ببروكسل، وقتها ببلجيكا حضورك صدم العالم كله. 1 و2 3 3 طلقات نارية بسلاسة قتلوا شخصيات مهمة، قتلتهم بأرضهم. من بعدها حضرتك قررت فجأة انك ما تكون قاتل مأجور عادي، لانك من وقتها صرت شبح مخيف ومرعب. ممتاز، فرحتني بشوفتك. هي تذكرتك على ريقة. انتبه، إن روحها رجعة. وقت الرجعة مكتوب عندك، وبتمنى يكون وقت الإقامة بكفي لإنجاز المطلوب. شو يلي لازم أعمله؟ مو جاي على بالي نناقش التفاصيل سوا. على كل حال، شو الفرق مين لازم تقتل إذا المسألة المهمة بالنسبة إلك هي المصاري؟ أنا رح أعطيك عرض مهم كتير، وانت اكيد ما رح ترفضه. 5 ملايين دولار. يا سادة، مهمتي اليوم وبيشرفني كتير اني ساعدكم بالعملية الامنية اثناء مقابلة السيد الوزير الروسي مع السيد الأمين العام الأمريكي. أنا رح حاول وبأقصى جهدي إنه نوصل لاتفاق جدي، وهلأ المفروض إنه الموجودين يعرفوا بعضهم لحتى نكون قراب أكثر بهذا الاجتماع المهم. السيد ألكسندر كالتسوف ممثل الأمن الفيدرالي الروسي، السيد مايك هيجينز ممثل الأمن الأمريكي. مشان هيك يا سادة، خلينا نستعرض كل التفاصيل ونحكي بالمهم. أنت دائما هيك؟ شو؟ إنه يوميا بتنظفها؟ ايه بنضفها وبكويها. شو في شي غلط؟ لما بتروح لتجيب أغراض هيك بتروح؟ وين المشكلة أنا؟ ما في مشكلة، كله رواق. بس الوطن هو يلي بخطر مكسيم. أضافيرك ما بتبردن قبل ما تطلع من البيت؟ في عندي سؤال تاني، إذا كان بنطلونك مغبر بتقدر تشتغل ولا لا؟ تفضلي.
طمنوني، انتوا لقيتوا حجة مشان تغيبوا؟ وبشكل تام. مرضي صعوبة بالتنفس وبدي إجازة أسبوع أقل شي بالمشفى. رحلة سياحية مع الصف. رحلة سياحية. الطيارة بكرة الصبح. القطار اليوم المساء. بس انتوا لهلأ ما شرحتوا لنا شي، ما بنعرف شو المهمة. ايه مزبوط. بصراحة كنت متأمل انه الخبر ما يطلع صحيح، بس مع كل الأسف. ماكسيم، انت بزماناتك اشتغلت مع المنارات صح؟ صح. أي منارات؟ ل5 سنين تقريبا بقينا عم نستخدم أنظمة المنارة. إذا بدنا نشرح الموضوع باختصار كتير فهو بهالطريقة هي. كلنا منعرف إنه في أشخاص عايشين بدون ما يحسوا، نحن عادة منسميهم منارات. هدول الأشخاص موجودين بمجال مراقبتنا الشديد، وغالباً هدول الأشخاص بيكونوا نضاف تماماً من كل النواحي، وخاصة من الناحية القانونية. تخيلوا إنه هدول الأشخاص ما بيشكلوا أي خطر، بس السر بإنه إذا راقبنا هدول الأشخاص ممكن نوصل لأخطر المجرمين بالعالم. بمساعدة المنارات الأمريكان قدروا يكمشوا بن لادن مثلا. وفي عندك غير بن لادن أمثلة كتيرة للأسف. كالعادة هدول المنارات بيكونوا بعاد كل البعد عن صفات المجرمين. هدول المجرمين يلي يبدو إنه انهديوا وبطلوا المصلحة، يلي هربوا من العدالة ويلي غاصوا لتحت، وفي منهم بلشوا حياة على أساس جديدة، بلشوها بشكل طبيعي وماضيهم انتسى تماماً. وإذا قرروا يبلشوا حياة جديدة فهذا بيعني قضاء على القديمة، الحياة القديمة اللي فيها العيلة والرفقات والأماكن. وين ما حاولوا يهربوا رح يلاقوا القرايبين وأصحاب القرايبين والرفقات، إذا مو بشكل شخصي فأكيد عن طريق الأنترنت. هدول كلهم إذا جمعناهم مع بعض بشكل شبكة منسوجة من خيطان غير مرئية، يعني خفية. نحن بيضل علينا أنه نراقب هالخيطان يوم بيوم، لأنه أكيد بأي لحظة إلا ما يفلت شي خيط. نحن هون وكل أجهزتنا منكون بقمة الاستنفار، لأنه منكون على يقين ومتأكدين أنه عدونا رح يتحرك. طبعاً هي المعلومة ما بتعطينا أجوبة على أسئلتنا ولا أنه نقبض عليهم فوراً، لأنه بيكون كل شي غامض لسه، بس على الأقل بيسمح لنا أنه نضيق مجال البحث للمينيموم، وأنه ننتبه ونتحرك بالوقت المناسب. الوجهة مهمة بس الوقت المناسب أهم. المنارات هن عبارة عن منطقة حرة حدودية خاصة. فكر تعمل أي حركة غلط بتلاقي صار عندك أثر، والأثر هذا غالباً هو دليل مهم. ووقتها أنت شغلتك تقرأ وتحلل هاي الآثار كتير منيح. ايه اكيد الخطة ماشية تمام التمام. اجتاز الامتحان وصار بريقة، لهلأ لسه ما بيعرف اي شيء. اكيد سلموه المصاري. صار فينا نقول بثقة انه الشبح اكل الطعم. بفهم انه البحث رح يكون بريقة؟ ايه. وهالمرة مين الخيط يلي فلت برأيكم؟ ممكن تخبرنا عنه؟ للأسف قالنا هذا الشخص ما عم نقدر نلاقيه من 7 سنين. هو نفسه اللي عم تدور عليه الشبكات الأمنية بالعالم، ومثل ما بعرف لحد هلأ ما حدا عنده فكرة عن شكله. حاسة كأنه حضرتك عم تعرفنا على بطل خارق. الحقيقة هذا العنوان كتير مناسب. هالمرة مهمتكم توصلوا لحدا مو عادي نهائياً. انتوا لازم تدوروا على شبح خطير. بحسب تحاليل كل الأخصائيين يلي وصلتنا، الوجهة هي ريغا. شبحنا الخفي والخارق لازم يظهر هنيك، وهو غالباً صار هنيك. والأخصائيين ما بيعطوا ضمانات مثل عادتهم. لا. خير، فإذا نحن لازم نروح لوجهة مو معروفة ونلاقي شخص مجهول، صح؟
ممتاز. يلا مكسيم. لسه في شي بدي أقوله. بعد أسبوع من اليوم رح يتم لقاء الوزير تبعنا مع الأمين العام الأمريكي. هذا اللقاء كتير معقد وهام. صار في عنا كتير أسئلة لازم نلاقي أجوبة عليها وبسرعة. تغيير مكان أو زمان اللقاء مستحيل، لأنه أخذوا كتير وقت لحتى جهزوا له. وليش بريغا؟ مشان نركز على حيادية المكان. لاتفيا عرضت خدماتها ووافقوا الجهتين وكل شي جاهز. التدبيرات الأمنية اللي عم تتجهز أخذت شكل حيادي من جهتنا ومن جهة الأمريكان حتى. بس هون عنا تفصيل كتير مهم، إنه الشبح هو قاتل استثنائي، وإذا هو هلأ بريغا فأكيد مو ليتفرج على معالمها التاريخية. عنده الأهم. بالضبط مكسيم. حالياً وبكل دول العالم في كتير جهات مو هاممها غير شي واحد وبس، إنه الدولتين ما يتفقوا بالمرة. البزنس تبعهم مبني على فكرة التضاد، لأنه بالنهاية الحرب بتجيب أرباح مليارية. أما الحرب الباردة تتحول لحرب ساخنة، تتحول بتفصيل كتير بسيط وهو اغتيال سياسي كبير، وممكن يغتالوا اثنين. أما المحللين تبعنا ويلي ما بعرف ليش ما بتحبيهم بيكونوا عم ينقحوا المعلومات والتفاصيل يلي المنارات بعتوهم، ومتأمل إنه بين اليوم وبكرة يلاقوا شي مهم، أي شي بيفيدنا، إنه مثلا رقم تليفون أو ممكن رقم كريدت كارد، أي معلومة ممكن توصلكم لبداية. تتذكروا إذا كان الشبح فعلا موجود بريغا فكل الأمل فيكم لنقبض عليه. نحن ليش واقفين هون؟ شو امتى رح نسافر؟ اليوم. بالله عن جد؟ بتعرف قديش صرنا قاعدين بالمدرسة؟ خلينا نروح حاجة نضيع وقتنا. أنا بدي روح على ريغا. مضطرين نستنى لينا رفيقتكم هي وأبوها. طيب خلينا نروح بدونه. لا ما بيصير، يا منروح كلياتنا يا ما حدا بيروح. إذا ما كان معي حدا يساعدني ما فيني أدبر حالي لحالي، فهمت؟ فهمت أستاذ. تهانينا، روح لعند رفقاتك. طيب شو ذنبنا إنه نستناها؟ أنت الأستاذ مكسيم صح؟ أرجوك سامحني على التأخير لأنه أوقات بصير معنا طوارئ. لينا نسيت تليفونها بالبيت واضطرت إنها ترجع تجيبه. بتعرف أولاد هالأيام ومزاجهم ما بيقدروا بدون تليفوناتهم. مين أنت؟ أنا أنجلينا أما للينا، وفيك تنادي لي جيلي. وأنتي؟ جاي لهون مع بنتي. على أساس أبوها جاي؟ هيك على أساس بس غير على طول هيك بيوعدنا وبيلغي، لأنه بيجي شغل بآخر لحظة. هلكني، هو بزعل أولاده وأنا بحمل عنه الذنب. المهم أنت ما تقلق أستاذ مكسيم، لأني ما بلبكك، لا تتوتر. أنا عندي تذكرة وفيزا وخبرة. يلا. هاي لينا وأخيراً وصلت. هاي مامي. هاي. مرحبا. يلا شباب وصبايا، أخيراً اكتمل العدد. لو أوكي. سمحتوا خذوا أغراضكم وتفضلوا، لازم نتحرك فوراً. ماشي. يلا خلصونا.
ركز معي يا استاذ. ليش ما عم ترد علي؟ عم بسألك لإمتى بدنا نضل مركز ناطرين معك، يعني؟ قلت لك انتظروني هنيك، خلصني هلا بنجتمع كلياتنا وبنروح، ماشي؟ يلا يلا يلا. حاضر. يعطيك العافية. شكرا. اهلا وسهلا. شو كأنك متلبك بإدارة هالحضانة؟ كانت أغلظ وأطول وأصعب رحلة بعملها بحياتي. كان لازم لجنة أولياء الأمور يبعتوا لك حدا ليساعدك، ما هيك؟ إيه بعتوا لي حدا كتير مهم. نحن صرنا جاهزين وانت شكلك هيك، لكن خلينا نبلش رحلتنا ونزور الأماكن السياحية، شو رأيك؟ أكيد فوراً، بس دقيقة لو سمحتي، شوي وبلحقكم. يعني بدك نستناك هنيك؟ إيه إذا بتريدي. ايه اوكي، اوعك تتأخر لأنه ما بضمن لحالي شيل مسؤولية الطلاب، وهي قلت لك. لجنة أولياء الأمور حطت عين عليك. خلصنا، هي أمها لطالبتي. كل النسوان هن أمهات. تتهنى شريك. صبايا وشباب، نجهز حالنا وعلى المدينة. كيف وضعه هلأ؟ غالبا من هلأ لساعة بيرجع لوعيه. ممتاز. فيني روح هلأ؟ ولو دكتور. العرض بلش. البناء الجميل يلي رح نشوفه هلأ يا أصدقائي اسمه بيت الروس السود. بالقرن الرابع عشر بالمخططات التاريخية عن المدينة تم احتلال هي المدينة الجميلة يلي اسمها ريغا. وقبل القرن الخامس عشر كان يعيش بهذا البناء السكان المحليين، وبعد سنين طويلة بالقرن الخامس عشر اشتروه وتملكوه الروس السود. البناء ضخم وغالي جدا، في مقتنيات أثرية شو عظيمة. هذا الغبي أبو الدرس؟ شو بيعرفني؟ حاسه منطر واضح. انتبهتي على موديل الشعر يلي عامله؟ لا، وقال اسمه غاري. من أي كوكب هو؟ فظيع. مو حلوة تتمسخري. خلص حاجة تحكي عن الناس. اللي مو عاجبه شيء المرة الجاية خليه قاعد بموسكو. ايه بالضبط، وأنا هيك كنت عم قله أصلا. وبأماكن تانية بالعالم بس قليلة كتير. خلونا ننتقل لتفاصيل أكتر. تفضلوا معي من هون إذا بتريدوا. خلونا ننتقل لتفاصيل أكتر. رح أخذكم على مكان هلأ لأشرح لكم بقية التفاصيل. بعدين مع هالولاد ما بيعجبهم شي نهائيا. طبيعي بهالعمر هاد. ماكسيم بدون استاذ، شو رأيك اليوم بالليل نتمشى بريغا بدون الولاد؟ بيقولوا ريغا بالليل أحلى بكتير من النهار.
حاسس فيك قديش مصدوم. أكيد حاليا عم تتحذر شو يلي صار معك. طبيعية أسئلتك، معك حق. بعرف إنه ما فيك تجاوبني بأي حرف لأنه ما فيك تحكي، فهمان عليك. الحقيقة المطلوب اطمن إنه أمورك تمام. ما رح أشرح لك أي شيء لأنه هاد مو جزء من خطتي، بس رح أعطيك فوراً هالنصيحة المهمة يلي بتفيدك كتير. اتخبى بطريقة ما تلتقى فيها، لاقي حفرة وانقبر فيها، اختفي من كل الدنيا وأوعك تلتقى. إياك تضيع هذا التليفون. بجوز يخطر لي اتواصل معك مشان خبرك انك حر. نهارك سعيد صديقي العزيز. آسف اني ما قدرت رد عليك فورا. طبعا لا، لانك ما بتقدر تتبع اثري. انا رح ابعت لك المعلومات يلي عندي وتحديدا من رقمه هو. بعتقد انه هيك بكفي. إذا الروس والأمريكان هالمرة قدروا يكتشفوا إنه حالياً الشبح بريغا، فأول شخص رح يدور عليه رح يكون صديقنا. عنده تاريخ بيأكد هالشي. معلوماتي مؤكدة إنه كان ببلجيكا بنفس الوقت اللي الشبح تواجد فيه هونيك. الانتربول عم يدور عليه بنفس الوقت. المهم إنه صديقنا أخرس ميوت رح يتعذبوا كتير ليتعرفوا عليه، لهيك رح يلزمن وقت، ونحن مهمتنا إنه ما نترك لهم وقت. ريغا مكان اتخاذ القرار. أمريكا بدها تحل المشكلة مع روسيا. ظهرت عنا معلومات جديدة ولازم تشوفوها بأقصى سرعة. في رقم تليفون ظهر وكان آخر ظهور له قبل 7 سنين، ظهر ببروكسل. لازم تتأكدوا من هذا الشخص، يمكن يكون هو الشخص اللي عم ندور عليه من فترة، وهو
موجود بريكا. مساء الخير. مساء الخير. أهلا. أمريني بشو بقدر ساعدك؟ لازمني سيارة. بهالوقت أنا بنام. شو السيارة مدام؟ أي سيارة وبأسرع وقت. حاليا كله مأجر. بكرة الصبح رايحين على معرض الموتورات. لساتنا باليوم. كاستين لشخصين بنشرب سوا وبروح. ايه شلون كله مأجر؟ ما في سيارة فاضية؟ أكيد في، بس لأنه الوقت متأخر والكل بيكون سكر. هون بسكروا بكير. خلصني، من وين فيني استأجر سيارة؟ مين فاتح بهالوقت؟ وحياتك هلأ كله مسكر. اليوم عطلة وما رح تلاقي مكاتب تأجير سيارات. اليوم سبت. عندك سيارة خاصة؟ صحة أولياء الأمور. ولا حرف، هي أحسن وحدة لقيتها. منيحة. موديل قديم بس شغالة. المرة الجاية أنت أمن سيارة. لشو حكيت؟ كتير حلوة. عنا إحداثيات هذا الشخص، أنت سوق. خليك مركز بالسهم. ولا حرف، هي أحسن وحدة لقيتها. منيحة. موديل قديم بس شغالة. المرة الجاية أنت أمن سيارة. لشو حكيت؟ كتير حلوة. عنا إحداثيات هذا الشخص، أنت سوق. خليك مركز بالسهم.
المرة الماضية تناقشنا بالراتب، واليوم رح نتناقش بباقي التفاصيل. بعد 5 أيام رح يتم اللقاء بين الوزير الروسي والأمين العام الأمريكي. بهذا الوقت المطلوب رجلين ميتين، 1 و2. المطلوب هالمرة أقل من يلي انطلب قبل 7 سنين ببروكسل. نحن معنا مصاري لنغطي كلفة كل شي. هاد مايك هيجنز بيشتغل بالمنظمة السرية الأمريكية والمسؤول عن سلامة الجانب الأمريكي. ما بيذكرك بحدا؟ كل المطلوب منك حالياً إنك تغير بشكلك شوي. ايه كابتن، وهلأ لوين؟ لهنيك. عيرني هاد ما بطول. كلكم بتقولوا هيك. خفة شوي يلا. ماكسيم لقيته. ليش عم تدفش؟ ايه لك بعد انت كمان. لك اتركونا بحالنا. طريق يا جماعة، طريق. بعتذر بس كثير محتاجة. حلوة انتي، شو بدك؟ ولا شي، سلامتك. شو عنا، بدك مساعدة؟ مو متعودة. حلوة وقوية يا حلوة. اللي مين بيكون هاد؟ أنا خبرتك، هذا اسمه مايك هيجنز. هذا اسمه الحقيقي. عملنا جهدنا وتعبنا كتير نحن وشركائنا لحتى نعمل له اسم. كنا عم نجهزه للمستقبل، وكنا متأكدين وعارفين إنه بالأخير استثماراتنا رح تنجح. وعرفنا إنه هو نسخة طبق الأصل من الشبح نفسه، الرجل يلي بيعرف كيف يقتل. الدكتاتوريين والبوب ستارز والسياسيين بيحبوا يكون في نسخ عنهم، ونحن قدرنا نلاقي نسخة لقاتل من الدرجة الأولى حصراً. هذا الشخص هو المسؤول الأمني الأول عن الجانب الأمريكي. هو مو بس مهم من جهة أمنية، هو الأساسي باللعبة، الشخص اللي عنده اتصالاته مع كل الجهات. وانت إذا قدرت تقتله بحرفية بنفس اللحظة رح تاخد مكانه.
مرحبا، بعد شوي رح نترك لكم شخص بتلاقوه عند السفارة، خبروا زملائكم. في طلب تاني، رجعوا السيارة لمحلها مشان يقدر صاحبها ياخدها، لأنه نحن أبداً ما معنا وقت. تصبح على خير. لازم نروح، هلأ بتجي الشرطة وبيسألونا عن شبه الجثة بالمقعد الوراني. خبرني زميلي وقال لي إنك ما بتقدر تحكي، بس بيجوز تكون عامل حالك هيك، مو؟ عاجلاً أم آجلاً رح نعرف الحقيقة. ما عندي وقت كتير لضيعه معك لهيك حالياً. رح حاول أضبط أسئلتي بحيث إنه حضرتك ممكن تجاوبني بهزة بسيطة من راسك، رفض أو قبول، أوكي؟ جاهز؟ ممتاز. يا ترى فهمان ليش أنت هون اليوم؟ توقعت. لقينا معك أوراق وهوية، ولما فحصناها للأسف لقيناها مزورة. عندك علم؟ نحن بعتنا بصماتك على بلجيكا. أنت مطلوب لأي جهة أمنية؟ لا تضيع لي وقتي وجاوب. مشكوك فيك إنك قاتل مأجور محترف؟ من 7 سنين بتذكر إنك كنت ببروكسل؟ تتذكر هذا الوقت منيح؟ اغتيال ثلاثي أثناء الأزمة الاقتصادية، أنت المسؤول عنه؟ تعرف أي معلومة عن اللي اسمه الشبح؟ أنت مخطط لجريمة قتل هون؟ طيب بتعرف الأشخاص يلي عينوك؟ ركز، مين هدفك؟ الوزير الروسي؟ الأمين العام الأمريكي؟ أنت الشبح، جاوب. اصحك تكذب، أنت الشبح، جاوبني لا تكذب علي، أنت الشبح. طيب ماشي. اكتب كل شي بيخطر لك. اكتب يلي صار معك. أنا انخطفت، ما بعرف بشو حقنوني وبالقوة، لأني للأسف مو متذكر شي. كمل. كان لازمني عملية للحبال الصوتية. هاي العملية خلتني أخسر دم كتير، وما كان فيني أعمل العملية بمشفى رسمية. كانت الشرطة عم تدور علي، ولقاني دكتور ووافق يعمل لي كل شي. كنت تحت التخدير، ما كنت عرفان شو عم يصير معي. كان عندي مشاكل مع القانون، بس ما بعرف ليش جابوني عريقة. شو عملوا فيني؟ ومين هدول الناس؟ الشخص اللي اتصل فيني قال لي إنه لازم أهرب. صدقني ما بعرف مين هذا الشبح. ما بتذكر شي. أنا فقت بعد التخدير لقيت كل هالمشاكل.
خلصت؟ المطلوب مني اني اتصل على هذا الرقم، ما هيك؟ هذا كل المطلوب. وكيف رح تمشي المهمة؟ عادي مثل اي قنبلة ونفس الخطوات. يعني بتصل على الرقم هاد وخالصين؟ حضرتك اول ما تطلب الرقم الاشارة رح تجي على الشريحة يلي حطيتها جوات حلقه، وبنفس هذا الوقت الشريحة بكل بساطة رح تنفجر بقلب جمجمته بالشريان الموجود بدماغه، والزبون خلال دقايق بيموت، إما بسبب خسارة دم كتير أو رح يتشردق بدمه. هذا تحديداً هو المطلوب. للأسف كنت متوقع من الأول إنك رح تنفي كل شيء. بسيطة، أي حدا محلك كان لازم يعمل نفس الشيء. بس بصراحة هذا كله بدون فائدة، لأنك شئت أم أبيت رح تقول الحقيقة ورح تفهم إنك خسرت. بس إذا اعترفت بسرعة بيكون أحسن، لأني مالي مصدق أي كلمة من اللي كتبته هون، ولا كلمة واحدة. بوم. شبك شو في؟ ها؟ شو عم يصير؟ جيب لك دكتور؟ شبك دكتور! نادوا الدكتور بسرعة! كل يوم مايك هيجنز بيركض الصبح على نفس المسار، بيختار كورنيش حلو وما في عجقة. أيام الدوام ما في ناس كتير، الوقت والمكان مناسبين جدا لنحل كل مشاكلنا. بونجورك. أنا مبارح. انت مبارح شربتي زيادة عن اللزوم. ايه مزبوط، مبارح لغينا روحت معرض الموتورات. عن جد؟ جيب لك قهوة؟ ارتحتي هلأ؟ المهم عادي، مو جريمة انك نمتي بغرفة غيرك. شو رأيك نقعد على شي طاولة هنيك شوي شوي؟ تعي على مهلك. عادي. أيوة. طيب وين بنتي هلأ؟ ما بعرف عنها شي وما بدي إياها تشوفني وأنا بهالحالة. لا تقلقي، أنا شرحت لها كل شي، قلت لها إنه ارتفع ضغطك ولازم ترتاحي شوي. بتوقع فهمت كل شي. هي هلأ مع رفقاتها بالغرفة. بالأوتيل هي؟ نحن والشباب كنا مقررين نروح على معرض الموتورات، بس أنت نمتي وتأخرتي. لهيك بقينا واضطرينا إنه نلغي. يعني ما حدا راح؟ لا، لأنه هون النت مجاني، وبتعرفي إنه هذا كل شي بيهم الأولاد حالياً. ايه صح. أنجلينا، أنا مضطر روح لأنه عندي كم شغلة مهمة. أنت فيك تدبري حالك بدوني ما؟ ايه. لو سمحت بدي عزبك، ممكن تجيب لنا واحد شاي وكتر فيه سكر؟ شكراً. ماشي، أنا قايم. أوكي؟ تشاو. باي. لوين أخذتيني هلأ؟
من شوي حكيت مع موسكو. الشاب يلي لقيناه امبارح على الأغلب هو الشبح المطلوب. بآخر فترة غير كتير هويات وأسماء مزورة. باختصار الشاب موهوب. إذا طلع هو الشبح فشغلنا يوم عن يوم عم بصير أسهل. بالضبط. القاتل الخارق يلي عم يدوروا عليه بكل العالم ما رح يكون ضحية سهلة. طيب بلكي كانت تمثيلية، ممكن يكون عمل خطة ذكية مخصوص مشان نقدر نمسكه. لا. ليش لا يعني؟ بتصير كتير، بيحط خطة مشان نحن نفكر إنه قبضنا على الرجل المطلوب. ايه أكيد، مشان هيك قتل حاله. خطة ممتازة. كيف يعني قتل حاله جد؟ أو حدا قتله. الدكاترة لهلأ ما حددوا سبب موته، لأنه هو اليوم خلال التحقيق بزق دم بكل الغرفة ومات. باعترافه كتب إنه هو ما بيعرف شي وإنه في جماعة مجهولين خطفوه. إيه وشو نعمل هلأ؟ نتمسك بالدليل الوحيد يلي بقي بين إيدينا. التليفون. ايه، ويلي أخدوه منه وبعتوه على موسكو. بشكل عام ما في شي مهم. التليفون هاد ما صار له زمان معهم وما في عليه غير مكالمة وحدة. تخيل. شو قالوا جماعتنا؟ المحللين شافوه قالوا إنه مستحيل نلاقي أي أثر للمتصل، لأنه الرقم مخفي بشكل سري. بس نحن عنا حدا عبقري رح يحل. عرفته؟ وهذا الحدا هو أكيد بلاستر. أكيد. معقول طلباتكم بيكونوا شفروا معلوماتهم؟ بس أكيد في مخرج مهم. على القليلة بدي يكون معي وقت. ممنوع تزنقوني. اوعكم وقولوا هذا الحكي لجماعتكم. بدي وقت وأكل. كل شي بطلبوا منكم بدكم تجيبوه بدون أي نقاش. صحيح؟ انتو مين جماعتكم بالضبط؟ المهمة شكلها رح تاخد شوية وقت. ما توقعت المطلوب مني هالقد مهم. هلأ شو نفوت؟ هيك شو؟ لك ليش هيك؟ واضح انه الطرف الثاني ناس مالهم اغبياء، وهذا بالضبط النوع يلي انا بحبه. بس خليني بشكل تقديري اقول انه تقريبا قطر 500 متر بكفيكن، مو؟ او بالكتير كيلومتر. بتحبوا ارسم لكم اياه؟ انحصرنا بكيلومتر. مو سيئة كبداية. تقريبا هاي المنطقة يلي اجا منها الاتصال. نحن بالنص تماما هلأ. لازم نعرف كيف نشتغل على هي النظرية وشلون نبلش. بدنا نجرب كل شي. تعي رجعي على السيارة. أنا خبرتك، هذا اسمه مايك هيجينز. هذا اسمه الحقيقي. عملنا جهدنا وتعبنا كتير نحن وشركائنا لحتى نعمل له اسم. كنا عم نجهزه للمستقبل، وكنا متأكدين وعارفين إنه بالأخير استثماراتنا رح تنجح. وعرفنا إنه هو نسخة طبق الأصل من الشبح نفسه، الرجل يلي بيعرف كيف يقتل. الدكتاتوريين والبوب ستارز والسياسيين بيحبوا يكون في نسخ عنهم، ونحن قدرنا نلاقي نسخة لقاتل من الدرجة الأولى حصراً. هذا الشخص هو المسؤول الأمني الأول عن الجانب الأمريكي. هو مو بس مهم من جهة أمنية، هو الأساسي باللعبة. الشخص اللي عنده اتصالاته مع كل الجهات، وانت إذا قدرت تقتله بحرفية بنفس اللحظة رح تاخد مكانه. سيد هيجنز، السيارة وصلت.
حطيت عيني على بيت واحد ما في غيره. على أي أساس؟ الحدس. عن جد؟ حدس جاي عن خبرة وثقة. وأنا كمان عندي مرشح واحد. أي واحد؟ أنت بالأول. خايف أطلع أنا الأذكى؟ لا بس ما بدي إياكي تتمسخري علي. جبان. بلا ما أكسب وينكسر خاطرك. خلصني احكي. أوكي، إذا هالقد مصرة. شو رأيك نأشر على البيت بنفس الوقت؟ موافق؟ ماشي يلا. مو مرتاح له لهالبيت، مو عاجبني الشخص اللي عم بيطلع علينا من الشباك. وأنا مو عاجبني. عنا أقل من يوم واحد ليتم اللقاء. مشان هيك يا سادة خلينا نستعرض التفاصيل واحد واحد. لازم نكون جاهزين لأي مفاجآت. مرحبا، ممكن تفتح لي؟ تفضلي، شو فيني أخدمك؟ أنا بصراحة عم دور على رفقاتي، هن استأجروا هي الفيلا وعطوني العنوان. عنوانك أكيد مو هون. العنوان معي، رح خليك تشوفه. وين كان؟ ليكو. ها، تفضل. قلت لك عنوانك مو صحيح، وشكله رفقاتك مخربطين لأنه ما حدا فيهم هون. هذا عنوان بيتي. أنت ساكن هون؟ إيه طبعا ساكن هون. رفقاتك مخربطين أكيد.
أوكي، رح ورجيك صورة. بركي أنت بتدلني على البيت. لحظة واحدة. ها عليك أشوفها. فوتي لجوا. شو في؟ يلا. أنا مو فهمانة. إذا العنوان غلط بروح فوراً، خرسي. ما تتضايق. طيب، أوكي. في دخلاء تصرفوا فوراً. على الأغلب جوا. ايه اوكي. أمريكية ولا روسية؟ أنا ما بتفرق معي مين اللي رح أقتله. أنت مانك خايفة؟ مفكرة إني ما رح أوصك؟ حضرتك مو الشبح. تأكدي إني رح أوصك. بعرف، بس شو؟ انت ما عندك سرعة الشبح ولا عندك سرعتي. شو الأوضاع عندك؟ النتيجة 3 جثث، واحد منهم ملفت للنظر، بعتت بصماته بس ما في خبر لهلا. والأمن؟ 2 مقتولين. طابق الثاني شيكت عليه؟ كل شي تمام هنيك، مع اني حاسس انه في حدا نصب حاله قائد علي بدون ما حس، ولا انا غلطان برأيك؟ لا تعقد الأمور. ايه هذا ما حكى شي لسه؟ لسه الشقفة بتمه، كيف بده يحكي؟ كنت بدي أخلص منه وإجي ساعدك على فكرة. مشيت حالي بدونك مثل ما انت شايفة. هلأ كل يلي مثلك مملين؟ عندك مانع؟ جرب، ما رح تستفيد. كمان الحدس؟ شبك اليوم؟ مو الحدس، الخبرة مكتوب على وشه. بموت قبل ما ساعدكن. جرب بما انه انت اذكى واحد فينا. ممكن جرب. ليكو شو عم تنيمه مغناطيسيا؟ أنا بدي أسألك كم سؤال. بالأول مين أنتو؟ شو عم تعملوا ببيتي؟ احكوا.
ليش كان في 2 رجال ضخمين حاولوا يقتلوني؟ فكروكن حرامية أكيد. وهي فكروها هيك؟ وهي إيه؟ ويا ترى شو مشان الجثة اللي بالصندوق؟ عن شو عم تحكي أنت؟ مو قلت لك؟ ما رح يحكي. أنا طلع عميل سري أمريكي المسؤول عن سلامة الأمين العام الأمريكي أثناء اللقاء. هو كمان حرامي؟ دائما في مخرج. فيك تمثل قد ما بدك، موقفك ما رح يغير شي، بس إذا فيك تساعدنا وقتها نحن ممكن إنه نقدر نساعدك. انتو مين بدكن؟ بدنا الشبح. في عنا ضيوف طالعة من جهة الكراج. ايديك لفوق. وهلأ شوي شوي لف وفوت على البيت. على فكرة مو أنا اللي عم بتدوروا عليه، في سوء تفاهم واضح. نحن بنفس الفريق يا جماعة وبنفس الجهة. نحن اللي منقرر هالشي. أنا أمريكي اسمي مايكل هيجنز مايك، وهي ورائي وأنا بشتغل عميل سري. هلأ أنت عميل سري؟ إيه، اتصلوا بالسفارة وهن بيخبروكم. وشو عم تعمل هون؟ نفس يلي عم تعملوه انتو، عم دور على الشبح. الشبح قاتل خطير كتير، هو جاي لهون مشان اللقاء يلي بده يصير. أنا كمان عم فتش هذا البيت لأنه أنا مسؤول عن سلامة اللقاء، وببساطة فيكم تتصلوا بالسفارة وهن بيأكدوا لكم كل شيء. لحظة شوي، بالأول تعرفوا لهاد؟ لقيناه بالكراج مقتول. واضح انه في سوء تفاهم. انا كمان عندي معلومات على تليفوني وبتشرح كل شيء. نصيحة شوفها، يلا ما معنا وقت، شوفوها. اطفي بسرعة!
من هنيك. وين راح؟ من هون. طلبت الشرطة. شكراً. جيتوا بوقتكم. بترجاكم، هي وقفوا، بترجاكم ساعدوني. إذا بتريدوا وقفوا، عم بيلاحقوني، ليكن وراي، ساعدوني. رح يقتلوني. على الأغلب هو متصاوب. وين اختفى؟ ارمي المسدس. ارمي مسدسك. انت شو بدك؟ استسلموا او بقتلها. إذا رميته بتقتلنا اثنيناتنا. لا، ما رح اقتلكن. أنا ما دفعوا لي حتى أقتلكن أنتوا الاثنين. عمل مثل ما بده ماكسيم. ارمي المسدس فوراً. كأنه رفيقك عنيد كتير. ماكسيم ماله رفيقي. خلصني زت المسدس يلا. مالي مصدقه. مفكر إنك أسرع مني؟ شو ما عم تفهم إنه رح يقتلني؟ لا تخافي واسترخي. فوراً زت المسدس من إيدك. ارمي المسدس. يلا. طيب إذا عملت هيك بتتركنا نروح؟ أكيد بوعدك. طيب. اتركها تروح. رح أتركها. شو؟ كتير صعب ترمي المسدس يعني؟ ما انتبهت انه معك واحد تاني. كنت روحتنا اثنيناتنا. ليش عم تطلع هيك؟ حطه بالسيارة. بريغا تم اللقاء بين الوزير الروسي والأمين العام الأمريكي. وصلوا لاتفاق وحلوا كتير من المواضيع. شو الكل صار هون؟ ايه الكل هون.
حتى لينا هون ليك وأمها. يلا بلشوا جهزوا حالكم. ماكسيم، ممكن أحكي معك دقيقة؟ أكيد، تفضلي. أنا حابة أقول لك شكراً كتير لأنه الرحلة كانت ممتعة وعن جد تسلينا. ما في داعي أبداً تشكريني، أنا أصلاً ما عملت شي. أنا فكرت بخصوص اللي صار بيناتنا هداك اليوم، معقول تكون نسيته؟ شو شكلك نسيان واضح؟ بصراحة حاسة إنك كنت ناوي هديك الليلة تكذب. أنا كذاب؟ إيه، لأنه وقتها قلت لي إنه ما صار أي شي بيني وبينك. هذا الحكي كذب، لأني بعرف إنه صار شي، بس رح يضل سر بيناتنا. سرنا. إيه حياتي.